عشان نتفق من الاول، عشان اخذتكم اعرفها مربربه معاي بالطين. بصوا على الارض، اهي الارض. كلام سليم. الارض دي ايه اللي حنقسمها على بعضنا احنا الثلاثه. تمام. دي فلسطين. كلام سليم. تمام. دي اسرائيل. تمام تمام. تمام. دي مصر، كلها دي مصر. سليم. سليم. موافقين على الكلام ده؟ تمام. بص يا مصطفى، انت انت الحته دي. تمام. والكلب ده الحته دي بتاعت اسرائيل. لا انا بتاعت صغير، انا بتاعت صغير، انا عايز كلها تنجي جدود ابويا، دي بتاعت جدود ابويا. انت هتتجلى عليا، تتجلى عليا، تتأمر عليا، تتجلى عليا. انا مالك حاجه واسع. هتتأمر علينا. ابويا دي بتاعت جد ابويا، انت هتتأمر علينا. بتاعت ابويا، بتاعت ابويا، هي ارض ابويا وجدي، ارض جد ابويا. انت ابويا انت